انا اريد اتزوجك على سنة الله ورسوله، مهري مليار. كافي تواضع، كافي تواضع. مهري مليار، مليار دينار، دولار. مهري مليار. كان ما قلت قبل. عادي انطيك مليار بس 24 ساعة تشتغلين وطلعة ماكو خارج البيت. تعرف يعني مليار وين تخليها؟ قلبي تخليها بجيبك وتنقلع من بثي. لا عبالك انه انت تشوف النسوان كلها بفلوسك، افتهمت لو لا؟ يلا، لا انتو لا مليار يجون بعيني. والله لا طلع من البيت ولا تتزوج. مثلا شنو تقابل وجهك لو شنو؟ عليك وحرام عليها، خرب فلوسك. خليني اتقبع واخذ احسن.